بقصيدتك تردي لنا عليها إذا تريدي. أنا رديت عليها، مفروض هي الآن تقرأ لأرد عليها، أليس كذلك؟ لا هي المفروض تكمل ما هي؟ نعم. إذا نحن بانتظارك، هاتي نشوف. قصيدتي الموجهة لروضة. يسرقون الكحل من عين القصيدة، يسرقون الكحل من عين القصيدة، الندى من جوفها، المدى من شوفها، الصدى خيل الحدى، نجم القدى، وضحكة الفجر الغريرة في حكايات الضفائر من ليالي خوفها، وضحكة الفجر الغريرة في حكايات الضفائر من ليالي خوفها، والأمان الدارسات الباقيات الغارقات، فاخر خطوط المطر من سحاب كفوفها، الكحل من عين القصيدة يسرقونه، الكعك من يد اليتيمة يسلبونه، الغصن الأخضر غصن نيسان المسافر في شجرها يحطبونه، يسرقون العين من كحل القصيدة، والقمر من كحلها، والسهارة من القمر في أقل من ارتداد اللحظ إلى لمح البصر، الجمرة من جروحها استكثروا الجمرة عليها، الدمعة فصدق بوحها، ليه كلها الصدق فيها، اللمعة في النصل الأخير من حدود وضوحها، فزت المهرة العصية في أقاصي روحها، يكتبون ويشطبون ويكذبون، يكتبون ويشطبون ويكذبون، ليه حتى ما يكذبون، وينزعون من الأميرة أثمن عقود الأميرة، يخطفون من الفقيرة أجمل أحلام الفقيرة، ولا حتى ما يطلقون الرصاصات القليلة الباقية، ولا حتى ما يطلقون الرصاصات القليلة الباقية على آخر ظبي في روض اسمها، ولا أول طير فزرق واسمها، ولا أحلى طفل لاذب فيها، وآخر أسماك الحياة في مفازة ميها، يسرقون ويكتبون ويكذبون، خايفين أو مستحين، ليه حتى ما يسرقون، يسرقون اللي يبون ويعرفون، إن بالدنيا مكر وإن بالدنيا غباء وإن بالدنيا جنون، يكفي اللي يزيفون ويكفي المتقمصين، وإن خذوك تصير هم أو هم يصيرون أنت، ليه ما يتقمصون، اليدين اللي تسل الكحل من جفن الحذر أبدا ما هي جديدة على سلات اللي تبغى واللي من روحك تريده، ليه ما يستل زحل يدينها لمعة العين الوحيدة والقصيدة. يعني والله يا روضة بدأت لك قصيدة بيسرقون الكحل من عين القصيدة، وكل القصيدة مشيت يسرقون ويكذبون، لنشوف انت شو بدك تردي بقى. يلا أنا أرد بما بدأت به، يسرقون الكحل من عين القصيدة، تنكئين الآن جرحا كنت أحكمت وصيدة، وتزيدين اصطلائي بحمياي العنيدة، قلت ماذا ليس كحلا إنما هم يسرقون الشوف من عين القصيدة. يا ابنة الحرف الموشى بالخزامة بعبير الشيح في الأرض السعيدة، إيه يا ريمية المعنى المعنى بح صوتي وأنا أبكي بلادا سرقوها ثم مروا فوق جرحي وانتظاري،
فوق حزني وانكساري، فوق نزفي واحتضاري، سرقوها بالمواثيق الجديدة. يا بلادي قسم النيل إذا كنت تريدين انقساما. يا بلادي قسم النيل إذا كنت تريدين انقساما، قسم الشمس فما زالت تغني للبيوت السمر من نملي لحلفة، وتسمي أهلها السمر كراما. قسم الليل المغني حين يشدو العطبراوي، أنا سوداني فنفنى فيك وجدا وهياما. يا بلادي قسم النيل إذا كنت تريدين اقتساما، قسم الشمس فما زالت تغني للبيوت السمر من نملي لحلفة، وتسمي أهلها السمر الكرامة. قسم الليل المغني حين يشدو العطبراوي، أنا سوداني فنفنى فيك وجدا وهياما. قسمي قلبي إذا كنت تريدين انقساما، قسمي أحلامنا عدلا وقسطاسا مبينا، قسمي أشواقنا أفراحنا أحزاننا تاريخنا الممتد فينا. كلما نودي يا زول التفتنا لهفة وجدا وحبا وحنينا. قسمي أشواقنا أفراحنا أحزاننا تاريخنا الممتد فينا. كلما نودي يا زول التفتنا لهفة شوقا وحبا وحنينا، فامنعينا قسمي الأرض وقلبي والمراعي ودمي والسماوات وروحي والفضاءات ونبضي. يا بلادي آه يا كلي وبعضي، يا معي هل أنت ضدي نحمليا أيها الشاعر وابكي، فأنا أطلب التأشيرة اليوم بأرضي. يا بلادي آه يا كلي وبعضي، يا معي هل أنت ضدي نحمليا أيها الشاعر وابكي، فأنا أطلب التأشيرة اليوم لأرضي. قلت ماذا يسرقون الكحل من عين القصيدة، إنهم هم سارق الثورة والتاريخ والأحلام والمستقبل الآتي ودمعات اليتامى. سرقوا تونس من ثورتها، سرقوا دارفور من ثروتها، سرقوا لبنان من روعته، سرقوا الجولان من عزته، سرقوا الصومال، قلت ماذا يسرقون الكحل من عين القصيدة، إنهم هم سارقوا التاريخ والثورة والأحلام والمستقبل الآتي ودمعات اليتامى. سرقوا تونس من ثورتها، سرقوا دارفور من ثروتها، سرقوا لبنان من روعته، سرقوا الجولان من عزته، سرقوا الصومال من إخوته، والعراق الحر من هيبته، سرقوا السودان من وحدته. والعراق الحر من هيبته، سرقوا السودان من وحدته، وفلسطين المجيدة. وتقولين لماذا؟ وفلسطين المجيدة، وتقولين لماذا يسرقون الكحل من عين القصيدة؟ إنما الأرض ستبقى وتثور، طيننا يمكن أن يصبح نارا، طيننا يمكن أن يصبح نور. شكرا لك. شكرا شكرا. عرفتي يا حفصة
عرفتي ليش سرقوا الكحلة من عين القصيدة؟ نحن نشكر هذا الإبداع الشعري الذي جمعنا في لحظة متألقة من لحظات الشعر. شكرا لنجمة أمير الشعراء الشاعرة روضة الحاج، وشكرا أيضا لنجمة شاعر المليون الشاعرة حصة هلال. أشكركم جزيل الشكر.